المنتخب المغربي بيصحى منتخب اوغندا 5-0 في افتتاح كاس الامم الافريقيه تحت 17 سنه في المملكه المغربيه، وبيقترب بقوه من الصعود لكاس العالم. المستقبل مشرق للكره المغربيه. المستقبل بيقول ان في شغل، في ناس بتفكر، في ناس بتخطط، في ناس قررت ان المنتخبات الوطنيه اعلى من الكل، في ناس قررت ان هي تكمل مشوار وتبص للمستقبل. رجع وبقوه ان المغرب على كل الفئات واقفه على رجليها، بدايه من اكاديميه محمد السادس مرورا بعدد كبير جدا من اللعيبه المحترفين حدث ولا حرج، قدرتهم على اقناع الكل بمشروع اسود الاطلس يقول ان الناس دي ماشيه صح. الفارق الحقيقي بين المغرب وبين مصر، هل في فوارق ضخمه بما انه في لعيبه بتتكون بره كتير على مستوى كل قواعد الناشئين ووصلوا للجيل الثالث دلوقتي، ولا لما بيحصل الصدام ما بين الاثنين في مناسبات مختلفه انت بتحس ان الفرق مش كبير قوي وتقدر تتغلب عليه لو عندك جوده في الكوتشنج تقدر تعوض؟ وهنا بتكلم على كيروش لما كان موجود وعلى ميكالي دلوقتي. ميكالي لا، انا ما اروحش لفكره جوده الكوتش، ماشي. انا اروح لفكره ان المغرب شغاله صح بقالها عدد من السنوات الكتير، حلو، واحنا شغالين بنسبه كبيره غلط فيما يخص كمان القاعده. هنا الجاب بيوسع، عمال يوسع. لما بتروح للدرجه الاولى انت في الاخر جايب محمد صلاح من ليفربول، جايب مرموش، ما بتبقاش الفروق واضحه. مش منتخب المغرب الكبير هيدينا 5 أو 6، كل حاجه في كره ورده، لكن انا بقول لو لعبنا 5 6 مباريات مش هنخسر كده. لكن على المستوى الصغير لا، احنا شغالين غلط، وقلنا مره واثنين وثلاثه واربعه يا جماعه مربط الفرس. والحاجه اللي هتعديك في حته ثانيه خالص ان انت تفتح باب الاحتراف من السن الصغير، وقلنا الكلام ده على اتحاد الكوره. حتى مهندس هاني ابو ريده بالقايمه طبعا مبروك، خلاص هم نجحوا بالتزكيه بس، وكل التوفيق. بس في حاجه كمان انا بشوف ان لازم يتحط بند ده حتى سيادي، حتى ده يبقى من الدوله، فكره ان اي لعيب يجي له عرض احتراف وهو تحت ال 18 سنه لازم يروح وتتحسب برولز معينه. واحد، انا كل نادي يطلع لاعب ناشئ احط له في القائمه الكبيره لعيب زياده، ادي واحد. اتنين، انه اي رجوع للعيب ده من اي حته في العالم الاولويه لناديه، عشان ما اعملش موضوع كوبري. يعني طلع من الاتحاد السكندري بيرجع للاتحاد السكندري، طلع من زد يرجع زد، وهكذا. احط لك اعاده البيع، اعاده مبلغ لاعاده او نسبه اعاده البيع. المهم ان انا احط 3 4 5 قواعد تخليك تطلع اللعيبه دي بره، لكن مش ممكن ممتاز. من ايامنا احنا يا محمودي، من ايامنا احنا. المغرب فريق عظيم، وابناء المغرب سطة والانجازات الكبيره، وانا اقول لك اياها دائما، المغرب يردون في الملعب. الرد في الملعب وبابنائه وبسواعد ابنائه. اليوم شوف المغرب تتصدر المشهد الكروي، ابناء المغرب يتصدرون المشهد العالمي، العلم المغرب يتواجد في كل مكان. عبد الله، هذا انجاز كبير جدا لدوله المغرب، لقيادة المغرب، للمملكة المغربية، وأيضا للسيد فوزي الأغجع الجندي المجهول في قيادة الكرة المغربية. عبد الله تكلم عن الكرة المغربية، تكلمنا عن الكرة المغربية والفوارق الكبيرة الفنية. الفوارق الفنية كبيرة أعتقد بين المغرب ومصر. أكيد بين المغرب ومصر، حتى على مستوى إدارة الدوري عندنا تفرق. يعني الدوري المصري عندك انتهى الدوريات كلها، والدوري المصري بعد لشهر مايو أو يونيو شغال يعني، ويبتدي الدور الثاني، الدور الجديد يعني، او الدور الجديد بعد المباراه يعني كلها اسبوع. فبالتالي هذه راح يكون يعني ضغط كبير على لعيبه كره القدم وجهاد كبير على لعيبه كره القدم. ما ادري الموجودين في الاتحاد هم هل مارسوا الرياضه او مارسوا كره القدم على اساس ان موضوع جدول المباريات ما يخدم المنتخب المصري ولا يخدم اللاعب المصري. اما في الدوري المغربي يفرق، يعني يفرق كثير. يعني عندك الرزنامه موجوده، عندك المشاركات الخارجيه، البنيه التحتيه قويه، كل الامور هذه تساعد المنتخب المغربي. اما المنتخب السؤال علاش المغرب القيمه التسويقيه ولا قيمه عالميه؟ مو لازم نتسائلوا علاش لعبتهم يلعبوا في لي جراند زيكيب اللي في اوروبا. هذا هو. وعلاش المواهب توا الجاليه المغربيه اللي برا، ما فما جاليه تونسيه وفما جاليه جزائريه وفما ولا مصريه ومغربيه مصريه بلوز او مصريه اقل في اوروبا. لكن نحكيو في اوروبا وانت تكون اللاعب التكوين الصحيح. دائما ما يكون المنتخب
المنتخب المغربي هو المتفوق بالتكوين الصحيح. دائما ما يكون المنتخب المغربي هو المتفوق. دونك تقول لي مولودين غاديكا دونك هنا المولودين غاديكا بطبيعه الحال حتى هذه كجزء اول، حتى اللي متكونين في المغرب. والمغرب خلال 10-12 سنه الاخيره انا كانت عندي زيارات للمغرب الى معناها تاريخ جديد، يعني تتغير المغرب، قاعده تتغير، قاعده كي تغيب عليها شهرين 3 عام عامين تلقاها بلاد اخرى تغيرت، فما حاجه جديده تبدلت. المغرب قاعده تتبدل. حاجه اخرى سمير، هذوما اللي تولدوا غاديكا ويكونوا ديستار كيما ابراهيم دياز ولا غيره كان نجم يلعب في اسبانيا فاسيلمون. بيان سور حكيمي عيال الاتحاد الاسباني كره القدم يجري وراه، دونك يختاروا بلادهم كمان. اولا ساعه ارتباطهم ببلادهم، وثانيا التواصل معاهم. واحنا حكينا على ربما السياسه التسويقيه الرياضيه، دبلوماسيه الرياضيه. باش نختم في كلمه خاطر المجال ما يتسعش الوقت نتاعنا. القيمه التسويقيه للاعبين اللي اقل من 24 سنه، للاعبين المغاربه، ها هو المستقبل. كيما خوماش كيما زاد هذا المستقبل. راك شفت في الاولمبياد تشكيله المنتخب يلعبوا في برشلونه. ما نحكيوش على حكيمي واكرد وغيره وبونو وغيره لانهم هذوكم ملاعبيه كونفيرمي. ما يعطيني من 24 سنه وارجع لتالي اقل باش تلقى قيمه تسويقيه مرتفعه جدا. اذا المنتخب المغربي امن حاضره وامن كذلك المستقبل. هنيئا لاشقائنا المغاربه. يعني كل قاعدين نشوفوا في التظاهرات هاي وكاس افريقيا للكبر، هاي كاس افريقيا اقل من 17، هاي كاس افريقيا للسيدات، هاي جايتهم كاس العالم 2030. نالوا شرف تنظيم برشا تظاهرات ومازالوا مشينا له، وان شاء الله نسيروا على الدرب. المنتخب المغربي اللي البارح شرف الكره المغربيه في الشبان ديالو في هذا اللاج ديال 16 عام 15 عام، يعني صعيب باش غادي دير لهم هذيك يعني التوليفه وهذاك التكتيك دوجو وهذاك والهدف الاول اللي غادي نهضر عليه. الهدف كان عالمي، والطريقه باش كانوا يلعبوا يعني نبيل باها في ظرف سيمانه ولا في ظرف، يعني هو كان يدير تربصات بصح كان يدير تربصات بجميع اللعابه. اليوم هذا الفريق جمعوه ودار به تقريبا واحد 10 ايام يعني ومشى معاه وما شاء الله عليهم. غادي نهضروا عليهم كاملين. اول حاجه اللي عجبتني في ليكيب ناسيونال ديال المغرب من الاول دخل في الصح من الاول. الدقيقه الثالثه جا الهدف الاول، وجا الهدف الاول بواحد الطريقه يعني ديال اللعابه الكبار، يعني سونتراج ديال الوزان وهذاك بالمختار هذاك الهدف اللي جابوه راه ماشي ساهل باش تردها من تما بالتالي تردها، يعني هدف كبير وخلى راسو في بوزيسيون زين. وهذاك اللاعب انا يعجبني في الانطلاقات ديالو في الوقفه ديالو لورويساني في الايام ديالو، يعني نهضروا على لوجيك حكروا له وتبعوه الوقفه ديالو ما شاء الله. مرحبا أصدقائي، وصلنا إلى نهاية الفيديو. صراحة هذا الموضوع دار حالة ودار بوم في السوشيال ميديا وفي جميع المواقع التواصل الاجتماعي. إذا عجبكم القناة ديالنا والحلقة ديالهم وكذلك المحتوى اللي كنقدموه ما تبخلوش علينا أصدقائي بالآراء ديالكم وكذلك بالاشتراك باش يوصلكم دائما الجديد ديال قناتنا وقناتكم سبورت اكستريم. أحبكم في الله، إلى الملتقى.